لقد دافع الإسلام عن المرأة وشرع حقوقها ورفع منزلتها وأمر برعايتها والنفقة عليها وإكرامها وصيانتها وحمايتها. لقد أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمرأة، فكان مما قال: ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم. ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم. ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا. ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. رواه الترمذي. أيتها النساء، دور المرأة في يوم العيد كدور الرجل، تشارك في نشر الأفراح وتقوية أواصر المحبة والعفو والسماحة والإصلاح وتزكية المشاعر وتوثيق العلاقات وتنمية المودة وصلة الرحم ومبادلة الزيارات والعطف على الفقراء والمساكين والصدقة على الضعفاء والمعوزين وبذل المعروف.